هتعمل ايه لو راجل النينجا ناكك فوق الشجرة وهرب؟ هتعمل ايه؟ ايوه، زي ما انت سمعت، ده من اسوأ المواقف اللي انت ممكن تمر بيها في حياتك. تمشي في الغابة مش عارف انت ماشي فيها ليه، وما اول مرة تمشي فيها وينيكك راجل نينجا. بص، مخبيش عليك خالص حاجة، كده راجل النينجا هينيكك، والأسباب كتيرة جدا. أولا، الغابة دي البيئة بتاعته، هو متفرس فيها، فانت مهما حاولت تستخبى هو يوم ومسيره وهيوصل لك. ثانيا، اقعد اجري زي وراه، هو اللياقة بتاعته أحسن، ده يعرف يطلع أشجار ويعرف يجيبك من أي حتة، كده هو هيعرف يجيبك. فدي مسألة وقت، وكله يضحك عليك في الآخر، لأن هو كده هيجيبك. هتقول لي بقى ليه الأولى بقى؟ الأولى أصلا إنك ما تروحش تتحط في موقع معاه، ولا تروح الأماكن اللي هو بيروحها، لأنه كده هيجيبك من قفاك. طب لو اتحطيت طب ايه الحل لو حصل وراجل النينجا ناكك؟ هتعمل ايه؟ انت اول حاجة هتفكر في حل الاول، هتواجهه. بس ده حل صح؟ لا، لانه راجل النينجا قوي بدنيا، انت مش هتعرف تواجهه. 2، تقول للناس ماشي، بس هتقول للناس هيعرفوا يمسكوه؟ لا. وهيعرفوا يحموا نفسهم او يحموك؟ لا. طب هو ايه اللي هتستفاده؟ هتتفضح. تمام، يبقى بلاش الحل ده، او اركنه على جنب الحل الاولاني. طب 3، هتجري ورا راجل النينجا؟ استحالة، هو فريرة. طب هتهرب من راجل النينجا؟ استحالة برضو، هيعرف يجيبك، وهو يعرف يتنطط ويجيبك وعارف مكان الغابات. طب ايه اللي انا اعمله؟ فانت اكيد بقى هتفكر، هل هسيب الحلول دي؟ لا، ما قلتش تسيب الحلول، بس رتب كل حل حسب ما هو ينفع. هل ينفع مثلا اروح الحل الاولاني بس، او الثاني بس، او الثالث بس، او الرابع بس؟ لا. الاول انت هتغري راجل النينجا، مش هو عمل فيك كده؟ اغريه، بحيث انك هتعمل له استدعاء من اول وجديد. راجل النينجا لما بيحب كده بيستدعيه من اول وجديد، وهيجي لك تاني. 2، هتقول للناس على اللي عملوا فيك راجل النينجا، وده عشان او تقول لهم ان هم يراقبوا الوضع، يعني كده راجل النينجا هيجي، فالناس هيبقوا مترقبين يا جماعة. 3، انت وانت بتغريه هتهرب منه طبيعي، ولازم تبقى قريب من الناس. 4، الناس مستنيينك، هتعمل مصيدة لراجل النينجا، ولازم تنجح وتنقضوا على راجل النينجا، وبكده تكون قضيت على راجل النينجا وخلصت منه، وقع في الفخ وانتهى كل حاجة. وكده اصلا نبقى نهينا كل حاجة وحلينا مشكلة راجل النينجا. هل انت اخترت تتناك من راجل النينجا؟ لا، هو اللي ناكك، بس انت عرفت بشكل ما تستعمل كل الحلول اللي انت ممكن تكون منهم بإرافتهم، وممكن كل حل لوحده مش هيمشي. بس هي دي الحياة، انت بتتحط في اوقات راجل النينجا بينيكك ولازم تتصرف. ما تفترضش انك مش هتتناك من راجل النينجا، لازم يجي اليوم هيجي وهتيجي تتناك. فلما تيجي تتناك من راجل النينجا ساعتها يبقى لازم تشوف الحلول المناسبة، وبس كده. شكرا. هو الحلقة دي مفيهاش اي حاجة، بس تمام، شكرا. ماشي. وسواء نكك راجل النينجا او ما نككش، يبقى سلمنا عليه.